مناظر كتير حلوة، طقس كتير حلو، رواق مش معقول. سنوبر، هوايات خفاف، صوت العصافير، الشمس عم تطلع وراي. وصلنا على منطقة اسمها القصيبة. بتذكر أنا وصغير كانوا أهلي يجيبوني لهون على الكنيسة على القصيبة على العربانية، وبتذكر دايما كانوا يقولوا أهم دبس الخروب بهيدي المنطقة. في أكثر من 7 معاصر دبس الخروب. مشوار على ضيعة كتير صغيرة اسمها القصيبة ببلش هلأ، هتا نشوف شو عندهم. يلا ليتس جو. دايما بنفرجيكم العسل، دايما بنروح بندوق العسلات بالحرش، بس قليل المرات يلي فتنا على الديبو او المصنع محل ما بيتحضر كل شيء. هيدا الشمع مبدئيا التحضير ايه؟ البراويز، العلب. بنحط الشمع تنسهل العمل النحلي بالحقله، وهذا الشمع كله بيور معمل له اعاده تدوير. طيب هيدا نعمل بار نتفرج شوي ونروح سوا بندوق العسلات لايف. ما يفكروني زهرة هيك بألواني فقلت بوقف شوي بعيد. رح نشيل شقفة عسل وندوق عسل فريش من القفير. شوف حب اللقاح كيف النحل بلش يجمعه هون، يلي هو لونه اصفر واورانج هون، هيدا بسموه خبز النحل. وهيدا العسل يلي بعده مش ناضج، وهيدا العسل لما بينضج بيقوم النحل بسكره بشمع. مناحل فؤاد شديد. ايه نعم صح. اوكي. هلا بتلاقي كمان الطعم زياده عن العسل، لانه البولن له كمان طعمه مميزه. يلا نزار. يلا شغله صرنا عاملينها بعده حلقات وبرجع بعيدها للمره 1000. يلي مش ضايق عسل هيك قبل ما يفوت على البراد، وقبل ما ينحط تحت الاي سي، وقبل ما ينزل على بيروت، دغري لايف فريش من الطبيعة، مش ضايق شيء بحياته. روعة روعة. يلا ميرسي أوكي. ميرسي على وقتك حبيب قلبي. من أنا وصغير بتذكر كنا نقطع بالقصيبة ونشم ريحة كتير قوية، بس نحن وصغير كنا نقول اف ريحة بشعة. هي ريحة كتير قوية، هي ريحة الخروب يلي هن موجودين هون. هيدا جفت الخروب اللي باقي منه. فاليوم رح نشوف كيف الخروب بينعمل، ويلي باقي منه بحطوه هون، بيضبوه ما بيكبوه، بيرجعوا بيستعملوه او جفت للحرق او للطبيعه للارض سويد. فهيدا نشوف الخروب كيف بينعمل. عن المعصره. بونجور. ماشي الحال؟ تمام. الخروب نحن بينطحن على كذا نقشه، اوكي، بينطحن وسط، خشن وناعم. من هيدا تنفرط على هيك 100%. ما في شيء بتشيله من جوا مثل ما بل بينشال منه البذر، نتركه لينشف قلبه مدة شهر، مدة شهر بس ينشف صار فينا نحن نستعمله للطبخ. بينحطوا فوق بعضهم. مظبوط. وبالاخر محل ما المي بتروح، محل ما بتحمموا بيحطوا هيدا الشيء اسمه البريغيتي كرمال يصفوا ناتشرلي بلا ما يحطوا شبك المي او المي. بينزل مي لونه اسود يلي هو مي الخروب. طيب مي سوداء وين بنروح؟ نرجع ننقلها على الخلقين، الخلقين مجبور
تكون معموله من نحاس. أوكي. لانه الستانلس دغري بيحترق على الحراره الموجوده. اوكي. المي السوداء بتصير هون وبنولع النار وبنتركها لمده 4 ساعات. لمدة 4 ساعات. في عندك هون المحركون. مظبوط. نحن من سنة 1905 أبا عن جد. نحن تراديشنال فاميلي، بقى تورثناها من الجد للبي للعم لكل الأشخاص يلي تابعوا هيدي المصلحة. لونها يعني بني غامق، ترانسبارنت بتحطوها على الضوء. فيري سويت، يعني حلوة كتير، بس ابدا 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 صفر، منه مزاد سكر ابدا. طعمتها طعمة الارض، طعمتها اطيب من نوتيلا، طعمتها 100% طبيعية، اورجانيك، هيلثي، صنعة في لبنان، وكل واحد منا لازم يعود اولاده من هن صغار يدوقوا هيدا الشيء. ناطرينكم بالقصايبة واهلا وسهلا فيكم. والله شو هالستات. ميرسي ميرسي ميرسي. تفضلوا. ميرسي. شو بدي علينا نحن كلنا. تعرفت على الستات بيلة الريد بالقصايبة من شي شهرين، وهالستات بيلتقوا كل نهار احد تيطبخوا ومبسوطين وبيضحكوا، فاجتمعنا هون عند ام الياس ترويقه، اول ترويقه، ومنكفي بعجينه كتير بتقرش، محمره شوي، جبنه غير شكل. تفضلوا. ميرسي. كل واحد بياخذ خاصته. ما بعرف كيف تعمل، بس القرش اللي برا جديد علي، روعه. من بعدها القرش. بعد ما عرفتكم على اليسا، ضروري اعرفكم على اليسا. ليتل ريد تعرفنا على بعضنا تقريبا من شي شهرين 3، جيت على القصايبه اكثر من 3 مرات، جيت كانت الطريق بعد ما خلصت اليوم خلصت والقصايبه عم تنمى اكثر واكثر، دقت لها وقالت لي ضروري نعمل حلقه للضيعه، تعرفك على الضيعه وعلى الستات، فميرسي وانا من وراكي هون وكثير مقدر هذا الشيء. ميرسي لك أنتوني. الطعمة عم تختفي من السوق، يعني الطعمة ما بقى عم نحسها، طعمة البيت كثير طيبة. ليتل ريد مرتين جيت لهون، جيت فت على المطبخ طبخت مع الستات، اليوم رجعت على ليتل ريد بالقصايبة، بس ما رح نتغدى، طلعت ناطرني نزار تنزرع. يلا عبالكم تشوفوا شو بيعمل ليتل ريد، احضروا الفيديوز القديمة. اليوم بناكل فوارير، بعملها نص سلقة الرز، نص طبخة، وبنرجع بنحطها بقلب الخروف، بتعطيها نكهة من كثير طيبة. أهلا وسهلا. على الوجه. رائع. عنا أنا جيت. لك يا اهلا وسهلا. نورت القصايبه، نورت الريد. نعمل كومبوستاج لكل النفايات العضويه، كل زباله البيت، زباله المطعم، شو في خضره، شو في كذا باقيين عضوية مش زبالة، يعني ما بحط نايلون وما بحط ابدا. بنزيد عليه هاي الفرامه بنفرم فيها غصون الاشجار، كل شيء شحاله العشب البري بنحطه فيه، وهودي زدنا عليهم جفت تبعول الخروب وجفت تبعول الزيتون، وكلهم سوا بنزيد لهم نفس نتفه زبل معزه، وبيصير هذا هو هذا السواد تبعك الطبيعي 100%.
بنزرعهم، بنجيبهم نحن شتل وبنزرعهم كل سنه بسنتها اكيد. هاي مثلا هاي رح تطلع ملفوفه تخلص كل سنه، بنرجع بنجيب شتله ثانيه بهالوقت. شو جايب معك؟ هيدا بتتذكروا آه. كوكتيل العرق. هاي الشغله الكبيره. خلينا رح ارجع خبرك بسرعه شو فيه. اكيد. هذا الكوكتيل فيه عرق ودبس وفيه جينجر وفيه برشل حامض وفيه زعتر وبهار، وزدنا عليه هلا غزاره يلي هي السيترونان او ليمون جراس. واو، ان شاء الله تكونوا لحقتوهم. بس اوف، طعمة الارض، طعمة الطبيعة، طعمة لبنان، طعمة الفريشنس، طعمة الهواء، يعني بياخدكم على سفرة بكل لبنان وبيرجع بردكم لهون. كيف لقيت؟ رائع. صحة. بدي خبرك انه صار عندنا شيء جديد بالقصايبه من وراء صديق الطفوله. بعمر ال 21 صار عندها كانسر بالطماط ذروات وعدايا القلب. قطعت معها مرحله طويله عريضه لاخر فتره ما عدت تخليني اشوفها لانه كثير تعلقت فيها. بهالوقت ماريا، صلاة، قديسين، رهبان. النهار اللي كانت بالسواق اخر النهار كانت قاعده هي وامها، فجاه بتبلش تبكي، تقول لها ماما شفتيهم؟ تقول لها اما مين؟ تقول لها يسوع جاي يميني والعذراء على شمالي. العذراء طالبه منك تعملي لها كنيسه بالضيعه للقديسه فيرونيكا. تقول لها اما مين القديسه فيرونيكا؟ ما كانوا يعرفوا. لا، قلت لها الارض اللي عطيك اياها جده بالوادي هذه كنيسه للعذراء للقديسه فيرونيكا، وطالبتها للكنيسه من بعد 300 سنه. هي قديسة بايطاليا مش بلبنان؟ هي قديسه بايطاليا، وهيدا اول كنيسه لها بالعالم بلبنان. وصار لها هلا تقريبا شي 5 سنين هون تقريبا 5 سنين هون. والقصايبه هي قلب الكره الارضيه، لانه مسميتها العذراء عندي قلب قلبي. فطلعت القصايبه هي قلب الكره الارضيه، قلب لبنان، بنص لبنان. واو. نفوت على الكنيسة سوا؟ يلا. بالضيعة اسألوا عن السطح. السطح أساس، وعلى السطح في شوية أشياء عم تتجفف. بتجفف هلا بتنضب هلا بلشت هي تجف شوي، هيك قد ايه بتصير ماشي. هذا الكوز اخذناه من شجره، فتحناه بايام زيران تموز بالشمس، شلنا منه الحبل الاسود. الحبل الاسود اللي استخرجناه بيطلع من المكنه اللي بتتفقي باللون هيدا، يعني مكتمل. هذا اللون الاسود، هذا مثلا هذا القلب مش مكتمل، الاسود بيكون مكتمل. بنغسله على الماكينه هيدي، بنحط الاسود بالكور هونيك، وبيجي 3 صراط بتشيل الشوائب منه من غبار وقلب صغير ووسخ. نرجع تاني بعد 24 او 42 ساعة بنشيل، بنحط بالمكسرة هون بالكور فوق. هاي المكسرة مجهزة بتكسر دورين سوا، يلي ما بينكسر بينزل هونيك، واللي بينكسر بيجي على هون. هديك بنقلوا على المكنة هيدي، بنكون عم نكسر دور ثالث، بينكسر. أول عينة بتروح قشر للحريق، وهودي بيصنفوا البقية.
واللي ما بينكسر بيجي على الاخر، بنرجع ثاني مره بنعيد الكره نكسر لحد 9 دوار. من الكوز المسكر لحديت ما يصير عندي بالصحن قديش بده وقت؟ القلب الابيض بيمسك 54 مره يصير ابيض، من الكوز يصير ابيض 54 مرة 54 مرة. ونحن اللي عم ناكلهم هو الموسم اللي قبله، يعني بدك سنة شغل. شاكل سنة شغل. قهوة بعد الزيارة قد من قبل الزيارة، تفضلوا نشرب قهوة. لا بس انا لازم فل، ميرسي كثير. يلي بده يا هلا، سنو يا بار هلا. بيطلع على القصايبة وما بيضيعك. يا هلا يا هلا. في كشك على الطريق. هاي عن جديد. هاي اهلا وسهلا. بعتقد الناس صارت تعرف شو عن الكشك، بس هو الكشك كيف بينعمل؟ لبنه برغل بينطحن لحديت ما يصير مثل البودره صح. على الاخر. صح. بيتنشف بالشمس وبالاخر بينضب وبيضاين سنه كامله. بضاين سنتين. جو ضيع رواق، صوت الزيز، الطريق ما عم بيقطع عليها حدا، مع انه هاي طريق بيقطع الناس عليها ويروحوا على بعبدات. من السطح على المونه هلا مكفين تنشوف كركه العرق، ضيعه نموذجيه زغطوره مهضومه والجو كتير حلو، كتير مبسوط بنهاري. في احلى من دراش الضياع. عمو فؤاد اهلا وسهلا. بونجورك، وين جماعي؟ كيفك؟ الحمد لله، كيفك انت؟ منيح؟ الحمد لله، هلا منيح. ريحة عندك هون روعة، القعدة تحت الشجرة. الله يطول بعمرك. الله يحفظك. خبرنا عن ايام زمان، خبرني بشو مشهورة، كيف كنتوا تعيشوا هون؟ كيف كنا نعيش؟ كانوا بالاول لا كهرباء ولا تليفون ولا تلفزيون ولا راديو ولا شيء. نقضي حياتنا اول ما يعني طلعنا وكبرنا، صرنا بسن ال 10 12 سنه كنا نعيش، نتجمع من عشية، يتجمعوا يلعبوا بالورق، يتسلوا، يغنوا، يقصدوا. كيف اشتهرت بالدبس الخروب؟ دبس الخروب بلشوا ب 1880 بلشوا بدبس الخروب. كان في واحد اسمه ايسر، عمر ايسر زيدان، قديم الدقيقة، أول مرة نشأتها من بالقصايب. يلا العرق بده لقمة ني. ايه كيسكن صحتين. اهلا وسهلا فيكم. شوف اتفرج، يا سلام، شوف احوالك على التمام، شوف سهول، شوف وديان، سوريا وجبل لبنان كانت بقعة من الجنان. أنا اسمي ميشيل نعيمة، عندي بقر بحلبهم وبصنع الحليب، وبيجوا لعندي بيشتروهم وبعمل لهم لبن ولبنة وحليب وبوزع على البيوت كمان. نيالهم هالبقرات عايشين بالحقلة على رواق تحت الشجرات الصنوبرات، معززين مكرمين. ذكرتني بالدعاية تبع البقرة الدنماركية واللي بيغنجوها كل النهار. طبعا عم تقلي عندك 6 بقرات كبار، البقية صغار عم بخلفوا. عم شوف في وحدة بس لونها غير، هل هي بتفرق أو ثاقبت؟ لا هي خلقاني عندي هاي كمان مهضومة. ايه
انا هون خلانين عندي انا مربيهم يعني في هول. من بس 2 مش يلو هالبقرة عربي عاملين كامبينج بيكنيك. بيكنيك لحاله لا. بيصير في علاقة بينك وبين البقر وانت غنشتهم انت ربيتهم، يعني بتحط ايدك ما بتعدل لك لا اياها، لا ما بتعمل شيء. بتعرف انه انت بتحبها وبتعرف انه انت بتهتم فيها. اذا غبت عنه النهار ورجعت حكيت بتلاقيه كله بباع وبصرف. واو. ايه شو مثل واحد بحط كلب بالبيت وبيهتم فيه، انت هو حيواناتك مثل اولادك يعني. واكثر. صرنا من سنة ورطانينا من أيام جدنا من سنة 1910 كان جدي اسمه بونمر هو اللي اخترع الدبس يعني وصار يعلم هاي وهاي وهاي هان بالضايع كانوا الخروج بتعملوا المواشي عمل معايس للعنب أول شيء ورجع لما صارت عم بالحقل يعملوا المعايس خروا بتعرفوا الأرض نطحنوا نحن ونتركوا شهر شهرين جوا لتموت القشر نصرفوا شيل البذل لحال خشن لحال الرفاية لحال بعدين بننقلها لجوا بنغليها على الحطب على الحطب يعني مش لا على المازوت ولا على البخار. شو هي الرغوة؟ الرغوة من الدبس على ضرب الخفق زي ما بيقولوا الحليب والشيء وما بعرف شو. هيدي الرغوة إذا بتطول بترجع تسمر بترجع دبس. يعني هي ما لها فوايد زيادة، هي بس هي من الدبس. هي من الدبس زيت الشيء. هيدي القشوة، شفناهم هلا كانوا عم يعبوا دبس مع قشوة على الوجه، هيدي شغلة كتير مهمة، ما حدا بتضيع بياخد مرتبين دبس إذا ما فيه قشوة. هي القشوة كتير طيبة وكتير مهمة، بتجي على راس المرتبين. مثل كان عندكم عم تاكلوا واو عظيمة، مثل كان عندكم عم تاكلوا ويبت كريم وعم تاكلوا كريم فويتيه كريم باتيسير، طعمتها أخف من الدبس، فيها هوا كتير رائعة وبيطلع بالكم بالآخر تلحسوا شفافكم قد ما طيبة. شو بعدكم هون؟ والله الستات ما بخليك تفل اليوم. الستات رفضت تفل يعني ملحقتني كل النهار، ما في منكم. ناكل سوا كمان ومبدئين؟ طيب دغري على المطبخ. اهلا وسهلا فيك على مطعمنا. صار لنا تقريبا شي 25 سنة فاتحين. برجر البيت مثل ما كنا نعمله بالبيت وبعدنا بنعمله بالبيت، فيه بطاطا، فيه كولستو، فيه لحمه، فيه جبنه، فيه روستو زياده وفيه بيض. هات تندوق. طعمة البيت محمص من برا، كل الانجريدينتس كتير جوسي من جوا، الكاتشب بيعطيه نكهة سويتنس. طلعوا القلم. جود ساندويتش الضايعة، بيكلز، توميتو، الخس، مايونيز، الخبزة اللي كتير محمصة وروستو البيت. عن جد هاي الطعمة يلي استفقدنا لها ببيروت. أرما ما في بنص الضايعة على الساحة، صار له فاتح 25 سنة. انتوا قاطعين من هون اعملوا لهم زيارة. فيكم بالقصيبة إذا الله راد. هيدا عين الضيعة مشهورة كتير وكل الضيعة بتعبي منها وبتشرب منها.
والشباب هون عم بيعبوا. نغسل ايدينا ونشرب. مرحب، يعطيكم العافية. اهلا وسهلا. القهوة جاهزة. ستنا كيفك؟ يلا تفضل. ايش الحال؟ نسكب قهوة. نسكب قهوة يلا. صار إلي 60 سنة بعمل دبس، واللي علمني شايل الدبس مرتي، كنت ألفي عليها كان بيا يشيل دبس علمتني. هلا عم ننقع، عم نغير المي، نشيل المنقوعين جديد لنشيلهم دبس وبننقع بهوديك. هلا بتشوف كيف بننفضها ونحط خروب جديد. اول زوم بنشيله للدبس، والزوم اللي بيجي ثاني زوم بننقع فيه خروب جديد. بدل فينا تفتح له 8 كيب بنشر بننقع فيه خروب جديد. نهار الدبس زيت الطريقة ما حدا بيعرف مين تعلمها ومين اخترعها من أكثر من 100 سنة، وزيت الطعمة اللي هي طعمة هالأرض وهالتعب، وطبيعية لحالة بدون شيء. والله يخليك الخمس معيشة. ساعة طلبت اجى على الضيعة قالوا لي ما فيها شيء، إذا ما فيها شيء وصل 8 ساعات. 8 ساعات بهالضيعة العظيمة، رواق قد ما بدكم، سنوبرات، مناخ حلو، طقس حلو، فيها كل شيء، عايشين على رواق، فيها خشب، فيها دبس، فيها سنوبر، وفيها ناس طيبين، فيها كرم، فيها من جميعهم. أهم شيء اليوم تكونوا تعلمتوا الدبس كيف بينعمل، السنوبر كيف بينعمل، وبتعرفوا قديش بياخذوا شغل وليش حقهم هالقد. أهم دبس يمكن بلبنان وبالعالم موجود بالقصيبة، فيكم تجوا لعندهم على الطريق، محلاتهم مفتحين، توقفوا بتشتروا من عندهم وما بعتقد رح تلاقوهم بالسوق. مشواري بيخلص، بنلتقى مرة الجاي بأحلى بلد بالعالم أكيد. شو هالنهار رواق. هلا تقطعت سيارة. يلا بنلتقى مرة الجاي.